السلام عليكم الاصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، في هذا الفيديو الجديد غادي نشوفوا ملخص مباراة المنتخب الوطني المغربي للاناث اللي اليوم لعبوا اول مباراة ديالهم في كاس العالم امام منتخب المانيا. منتخب المانيا المصنف هو الثاني في العالم، ضرب المنتخب المغربي بسداسيه خطيرة وكبيره. صراحة ملي شفت المستوى ديال المنتخب الالماني كتحس بانه راه منتخب ديال الرجال اللي لاعبين وليس للاناث، لان المنتخب الالماني كتحس به قوي جدا جدا، ومنتخب عندنا دفاع مشلل، ظهير ايمن مشلل، وكل صراحة كل ضربه ركنيه كيجي هدف. واش حنا ما عندناش مدرب؟ مدرب داير التغييرات حتى الدقائق الاخيره. ما فهمت انا حتى شي حاجه. منتخب منهزم ب5 ولا 6 وانت ما كاين لا رده الفعل، لا تغييرات، لا حتى شي حاجه. انا صراحة ما نكذبش عليكم، انا طلع لي الدم ديال بصح قسما بالله. اصدقائي ديالي، خليكم نتوما اللي تشوفوا الملخص وحكموا وعطوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. كنتمنى تباركونا على واحد ال like باش الفيديو يتبارطاجا ويوصل لجميع المغاربه. دوزو نشوفوا الفيديو ونتلاقاو في النهاية ديالي. خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذا الفيديو كاملين. الاخوان ديالي، نديروا واحد التحليل مغربي، كل واحد في التعليق يكتب لنا شنو هما الاخطاء، شنو هو الضعف اللي عندنا في هذاك المنتخب. منتخب اما المانيا عملاق واقف في الملعب، ومنتخب عندنا صراحة ايش كنشوف غزلان الشباك هي اللي محيحه في هذيك المباراه، هي اللي كنحس بها لعيبة بصح لعابه في المباراه، وحتى الحارسه كنحس بها كتقاتل باغا تلعب، ولكن لا حياة لمن تنادي. اصدقاء ديالي، اهم حاجة عندي تكونوا استمتعتوا. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي تباركونا على ذاك ال like، تبارطاجيو لينا الفيديو باش يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. تهلاو لي في راسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو لي في راسكم، السلام عليكم.